بونجور ا توس جيسبر ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ومرحبا بكم معايا في هاد لا فيديو. هاد لا لوسون ان شاء الله غادي تكون بخصوص لا رينيسانس. غادي نشوفوكم اون بتيت ريزومي على هاد لا بيريود هادي اللي كانت في لوروب اون جينيرال، لوروب اوكسيدونتال. دونك غادي نشوفو سا فو دير كوا لا رينيسانس، غادي نشوفو لي كاركتيرستيك ديالها. دونك كنتمنى انكم تكملوا معايا الفيديو حتى الاخر، وما تنساوش ديروا لايك الى عجبكم الفيديو. والناس اللي ما تابوناوش معايا يتابوناو باش توصلوا ان شاء الله بلي كور اللي جايين ان شاء الله بروشانمون. Donc, غادي نبداو. La Renaissance est à la fois une période de l'histoire et un mouvement artistique. Elle voit progressivement le jour en Italie en 14e et 15e siècle, puis dans toute l'Europe. Elle se termine vers la fin du XVIe siècle avec le maniérisme. Cette époque marque la fin du Moyen-Âge et le début des temps modernes. Alors, la Renaissance هو واحد الحركة فنية وتاريخية اللي وقعت في لوروب، ولكن أول مرة بدات من إيطاليا في الكاتورزيام في القرن الرابع عشر والخامس عشر، ومن بعد انتقلت لأوروبا كاملة وانتهت في أواخر القرن الستة عشر. سيت ايبوك مهم، هاد ليبوك ديال لا رينيسانس هي النهايه ديال المويناج والبدايه ديال لي طون مودرن، يعني فين غادي تبان الحضاره وفين غادي يبان العلم والتكنولوجيا. ما غاديش يبقى داكشي اللي كان في الكلاسيسيزم. Que signifie la Renaissance? La Renaissance est une période située entre le Moyen-Âge et l'époque classique, de la fin du XIVe au début du XVIIe siècle, qui voit une profonde transformation et un grand renouvellement social, culturel et artistique en Europe occidentale. Alors la Renaissance هي واحد المرحلة اللي كانت في أوروبا اللي عرفت واحد التطور خاصة على المستوى الثقافي والفني في أوروبا. دونك كان واحد تجديد اجتماعي وخاصة كيف قلت لكم في المجال الفني والثقافي. Alors origine de la Renaissance. La Renaissance trouve son origine dans l'accroissement démographique, le développement des villes, des techniques comme celle de l'imprimerie. Alors بالنسبة لا Renaissance عرفت الأصل ديالها أولا فاش بدات في النمو السكاني. après le développement des villes كان واحد التطور ديال المدن والبناء ديالهم، كان واحد التقنيات جديده بحال مثلا المطبعه او المهم لامبريموري هي اللي كتطبع المطبعه، et des échanges commerciaux يعني تبادلات تجاريه، mais aussi dans l'émergence d'une nouvelle bourgeoisie. وبانت واحد طبقة يعني في تطور في جميع المجالات. Les changements survenus dans la société et dans l'économie ont entraîné des changements politiques importants. Alors كان واحد تحولات في المجتمع وفي الاقتصاد اللي عرفوا كذلك تحولات سياسية، notamment la fin de la féodalité au profit de la notion d'État et d'institutions centralisées. Caractéristiques de la Renaissance se caractérise principalement par l'anthropocentrisme. إذا هنا غادي تولي هاد لا Renaissance l'anthropocentrisme ça veut dire que أن الإنسان غادي تولي عنده واحد الدور مهم في المجتمع، ما غاديش تبقى غير المركزية. La sécularisation de la société, la valorisation de l'antiquité classique, l'apparition du gentleman, personne noble, le rationalisme et scientisme, l'individualisme. Donc هادو كل وحده هاد الكاركتيرستيك غادي نشوفوا اش كتعني. عندنا اولا l'anthropocentrisme. La Renaissance propose le passage d'une société et d'une culture théocentrique à une société anthropocentrique. اذا ما غاديش تبقى عندنا المركزيه، وانما غادي ترجع عندنا شي حاجه اللي كتعطي اهميه الانسان غادي تولي عنده قيمه في المجتمع. dans laquelle l'être humain est vu comme le centre de l'univers. اذا الانسان غادي يكون هو مركز الكون، يعني غتكون عنده كلمه، غادي يكون عنده راي، غيكون عنده دور، يعني واحد القيمه في المجتمع. l'anthropocentrisme était philosophiquement basé sur l'humanisme anthropocentrique. اذا الهيومانيزم هو شي حاجه اللي كيعطيو قيمه للانسان، ماشي بحال العهود القديمه او الكلاسيكيه كان الانسان ما عنده حتى شي دور غير كيتبع الحاجه اللي دارتها السلطه او اللي داروها الدوله، فالانسان مفروض عليه انه يتبعها ويطبقها سواء فيما
فيما يخص الضرائب او اي حاجه. مي في لا رينيسانس فاش ظهر عصر لا رينيسانس سافو دير الحضاره او الانبعاث. دونك هنا الانسان غادي تولي عنده قيمه، غادي يولي كيعبر على الراي ديالو، غادي يدير حاجه سواء اللي بغاها والحاجه اللي ما بغاهاش ما يديرهاش، ما غاديش تبقى تفرض عليه شي حاجه هو ما باغيهاش. La sécularisation de la société غادي تولي العلمنه. C'était le processus par lequel les secteurs civils de la société gagnent une plus grande influence politique, économique et surtout culturelle par rapport au pouvoir détenu jusqu'à là par la classe cléricale. شتو يعني الانسان هنا غادي يكون عنده واحد التاثير سياسي وفي المجال الاقتصادي وفي المجال الثقافي، ماشي بحال في الاول اللي كان غير داك الكنائس وداك الشيء هما اللي كان عندهم، اللي كانوا كيأثروا على المجتمع وكيعطيو تعليمات، ويعني والانسان خاصو غير يطبق كيف قلت لكم قبل. La valorisation de l'Antiquité classique. La Renaissance a sauvé de nombreux documents produits dans l'Antiquité classique écrits en latin, grec et arabe qui ont été traduits dans des langues vulgaires et profit de la sécularisation. هنايا عطاو واحد القيمه، هاد لا رينيسانس عطات واحد القيمه لداك لي دوكيومون او داك الشيء ديال القديم ديال لونتيكيتي كلاسيك، يعني اللي كانوا تكتبوا في سواء اون لاتان سواء او غريك سواء اون عرب، يعني عطاوهم واحد القيمه يعني فالوريزاسيون دو لونتيكيتي كلاسيك، يعني واحد التقييم لداك لونتيكيتي كلاسيك الوقت اللي كان قبل لا رينيسانس. L'apparition de l'idée du gentleman. اذا هاد الفكره ديال ان غير الانسان اللي عنده الفلوس او اللي عنده واحد المستوى مثلا واحد المستوى اجتماعي عالي هو اللي كيتحكم، ما بقاتش هاد الفكره، غادي تانيلا، غادي يحيدوها، وانما غادي يولي لي ديال la Renaissance a créé l'idéal de l'homme multiple et savant qui devrait connaître tous les sujets un homme vertueux. اذا la Renaissance غادي تسرد ان الايديال هو الانسان اللي قاري، هو الانسان اللي واعي، اللي عارف كاع المسائل، يعني كولتيفي مثقف كي نو بوسيد با سولمون لي فيرتو، يعني اللي ما عندوش غير الفضائل او اللي ما عندوش غير الماده، وانما اللي عنده غادي تقيم الانسان على اساس شنو عنده في عقله، على اساس الثقافه ديالو، على اساس العلم ديالو، القرايه ديالو، يعني ما غاديش يبقى داك الفكره القديمه ان غير اللي عنده الفلوس او اللي عنده واحد المكانه اجتماعيه هو اللي غادي يحكم او اللي هو اللي غادي يكون عنده واحد القيمه. كي بوسيد با فوالا مي ايون ايغالمون دي كونيسونس sur la culture générale. اذا لا رينيسانس كتقيم الانسان اللي عنده واحد المعارف واللي عنده واحد الباجاج كولتوريل ثقافي عام. un homme qui aime le beau qui sait le mettre en relief et connaît les bonnes manières. un homme libéré de l'emprise des tabous ecclésiastiques. اذا هي حررت الانسان من داك الشيء ديال الكنائس ومن هذاك الشيء اللي كان كيحكم يعني في الاول في القرون في الكلاسيسيزم، ما غيبقاش داك الشيء. اذا هي غادي تعطي واحد القيمه، الانسان غادي يولي عنده واحد القيمه في المجتمع وغادي يولي عنده راي. Le rationalisme et le scientisme. Durant la période de la Renaissance, on était convaincu que tout s'expliquait par la raison et la science. إذا في la Renaissance غادي يولي كلشي كيعتمد على العقل وعلى الدراسة، على السيونس، على العلم. C'est pourquoi la science s'est épanouie et des scientifiques tels que Nicolas Copernicus, Galileo Galilei, Alonso de Santa Cruz, Miguel Servet et Leonardo da Vinci se sont des démarques. إذا هنا غادي يبانوا واحد العلماء اللي كيعتمدوا على لا سيونس، غادي يبانوا في هذا القرن، في هذا البيريود، في هذه الفتره هذه، وغادي يولي العالم معتمد على العقل وعلى الدراسه وعلى القرايه، ما غاديش يبقى معتمد على الفلوس او على داكشي ديال اللي كانوا كيحكموا بحال الكنائس بحال هذا، وانما غادي يوليو كيعتمدوا على le rationalisme et le scientisme. L'individualisme. La Renaissance a favorisé l'idée de la conception de soi, de l'estime de soi. إذا la Renaissance غادي تقيم الإنسان، غادي تعطي واحد القيمة كتشجع الإنسان باش أنه يكون واحد تقدير للذات وتمييز للذات. de l'auto-qualification et de l'auto-distinction de l'homme. Il ne faut pas le confondre avec l'individualisme du consommateur. يعني ما خصناش نفرقوا بين الحرية ديال الإنسان اللي عطاتها la Renaissance وبين حرية المستهلك.
ارتستيك. دونك فوالا سي سا لا رينيسانس. هادشي اللي حاولت ندير لكم واحد ليدا جينيرال، واحد الريزومي جينيرال. دونك هذا هو البرانسيپ. لا رينيسانس هو واحد العصر اللي بان في اوروبا اللي كنسميوه عصر النهضه، اللي ما بقاش داكشي القديم، وانما رجع واحد القيمه للانسان. رجع الانسان عنده حريه التعبير، عنده حريه الراي، حريه اتخاذ القرارات، واش يصوت على هذه القضيه ولا ما يديرش. يعني الانسان ولا تعطيه قيمه. هنا فاش غادي يبدا التطور في اوروبا، وابتدأ من لا رينيسانس، وهي كانت سورتو في المجال الفني والثقافي. يعني بدات في المجال الفني والثقافي، وكتعتمد على العلم وعلى لا سيونس كيف ما قلنا ديجا. دونك فوالا وصلنا لا فان ديال لا فيديو. نتمنى تكونوا استفدتوا منه. ما تنساوش تشجعوني بلي لايك ولي زابوني ديالكم باش انني ندير فيديوهات جداد ان شاء الله.